عسلامة ومرحبا بكم، إن شاء الله تكونوا بخير. رجعنا كيف العادة. اليوم إن شاء الله دبارتنا باش تكون برغل بالخضرة بكلها منافع، تعمل 66 كيف. نتعداو توا للمقادير اللي باش نستعملوهم. خذيت برغل كما شفتوا، نظفته وغسلته بالكدا، وخذيت الصدر متاع الدجاج زاد قطعته، خذيت راس ثوم صغير مش كبير، فلفل احمر، فلفل اخضر، وخذيت باذنجان وسفناريا وقرعة زادة، كعبة كعبة الكل من الخضرة الكل. خذيت كعبة كعبة، كان صغار خذوا زوز كعبات زوز كعبات. وخذيت فلفل أكحل وملح وكركم وهروس شايح، راس الحانوت، زوز الطيب زادة كان ما عندكمش ميسالش. وخذيت نعناع وحبق شايح زادة، وكما تشوفوا راس البصل الجديد هذاك واحد بركة في طويل. اول حاجة نبدا بها خذيتك البرغل توا باش نحطه في كسرونه، نضيف عليه زاد الماء ونخليه يغلي على الغاز. كان تحبوا نتوما تفوروه تنجموا زاده حتى نتحصل على برغل كيف هكا، يبدا طايب اما شادد روحه شوية. تنوريكم الكعبة خاطر مازلنا من بعد باش نزيدو نحطوه مع المكونات اخرين. باش ناخو توا نسكر عليه الغاز وناخو صفايه باش نصفيه، نخليه يتقطر ماك الماء الكل. ونتعداو توا لمرحلة اخرى. خذيت القلايه كما تشوفوا وحطيت فيها 4 مغارف زيت زيتونه وضفت لها بصله، خذيت بصل احمر لهنا بصله. ومن بعد توا باش قليته شوية باش نضيف عليه كمية دجاج. كما قلت لكم اخذت الصدر كامل من الدجاج وقطعته، مش كبير برشا ومش صغير، نجمو كي نهزوه بالمغرفه ينجم يتهز معناها. نقليه زاده بالكدا، نقليه بالباهي. تعمدت لنا خليت الكاميرا تمشي باش وريتكم بالباهي. بعد ما تقلى شوية ضفت عليه مغرفه صغيرة من الثوم المهرس، نزيد نقليه مع البصل والدجاج زاده، نقليهم بالباهي. ومن بعد باش نضيف جوز الطيب. كيما قلت لكم كان ما عندكمش ميسالش، اما هو يبنن الدجاج. كيما شفتوني برشت شوية كعبه، هي ما شاء الله تشد بالكدا. وتوا باش نضيف زاد مغرفه صغيرة من راس الحانوت ومغرفه صغيرة من الهروس الشايح زاده، وبالطبيعه باش نضيف الملح ديما نقول حسب الذوق، ونضيف شوية من الكركم مش برشا زاده، حطيت شطره مغرفه صغيرة وحطيت رشه الفلفل الاكحل. نحرك توا المكونات الكل مع بعضها، نحركهم بالكدا باش يدخلوا الفاحات الكل في الدجاج. توا باش نضيف الخضرة كما قلت لكم، خذيت باذنجان وسفناريا وقرعه، ذاك قرعه بوشوكه. كيما تحبوا تحطوا، كان تحبوا تحطوا زوز مثلا من كل نوع. حطيت اني كعبه كعبه، كعبات كبار قطعتهم كما شفتوا مكعبات هكاكا. حركتك المكونات الكل في بعضهم كما تشوفوا، ما زدتش حتى طرف ماء باش نخلي الخضرة تطيب هكاكا في ماها. وضفت زوز مغارف صغار اخرين من الثوم زاده والفلفل الاحمر والفلفل الاخضر وكل بصله المقطعة زاده، ومغرفه صغيرة من النعناع ومغرفه صغيرة زاده من الحبق الشايح. نحرك المكونات الكل مع بعضهم. وتوا باش نضيف البرغل ونحرك زاده. تحبوا تضيفوا برشا برغل، تحبوا تخليه مثلا الخضرة اكثر من البرغل زاده تنجموا. نخليها توا تطيب حكاية هكاكا تريش البرغل مع الخضرة. وسي لهنا كيما شفتوا شاح من الماء الكل وطاب في الخضرة متاعو من غير ماء حتى شيء. ان شاء الله عجبتكم دبارة اليوم، كما تشوفوا فيها سهلة وبنينه وشاهيه طيبة.